السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي ان شاء الله تلقاوكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. في لا فيديو اللي فات درت معكم لا كوريكسيون تاع لي زيكزيرسيس 1 و 2، وفي لا فيديو الجاي غادي ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 4. نرجعوا دابا ليكزيرسيس او دير ليكزيرسيس 3. دونك نبداو بلا بروميير كيستيون. الله يهديك. L'exercice 3. Donc نبداو بلا première question. La première question قال لك résoudre dans R les équations suivantes. نبداو بتيت A. Donc résolvons dans R l'équation هي la valeur absolue à 2x plus 4 égale à 26. Mais on a la valeur absolue à 2x plus 4 égale à 26. هادشي سي سولمون نمشيو نمشي معاكم نوريكم لا بروبريتي اللي غادي نطبق. دونك لا بروبريتي اللي باغي نطبق هنايا هي لا بروبريتي 7. لا بروبريتي 7 عندك لا فالور ابسولو تاع بسي ايكال ا سي سومون سي ولا تيكوفو ا. يا داكشي كاينين جوج حالات، جوج تاع لي كا، يا داكشي اللي وسط لا فالور ابسولو ايكال ا اولا داكشي اللي وسط لا فالور ابسولو ايكال موان ا. دابا عندي ا هي 26 دونك سي سولمون سي. داكشي اللي وسط لا فالور ابسولو اللي هي 2x بلس 4 ايكال 26 اولا او داكشي اللي وسط لا فالور ابسولو ايكال moins 26 moins A. مزيان سي سولمون سي. دونك هنا غنحاول نلقى، ما تنساوش راه كنقلبوا على اكس. دونك 2x ايكالا 26 moins 4 ou 2x ايكالا moins 26 moins 4. دونك سي سولمون سي. عندنا 2x 26 ناقص 4 هي 22 ou 2x égale à moins 30 اللي هي 30. مزيان. دوك هنا x égale 22 على جوج و x égale ناقص 30 على جوج. دوك هنا x غتعطينا 11 و x égale ناقص 15. مزيان. دوك لقينا لي سوليسيون دون R. دونك غنقول هنايا دونك l'ensemble de solutions dans R de l'équation il y a la valeur absolue du tas 2x plus 4 égale à 26 et S نسميها SA زعما l'ensemble de solutions تاع l'équation A égale à شنو؟ لقينا جوج الحلول 11 وناقص 15. مزيان ونتمنى هادشي يكون مفهوم. غندوزو دابا لبتيت بي. نمشيو ليكواسيون تاعنا. مزيان. Donc, résolvons dans R l'équation. On a la valeur absolue de x au carré moins 3 sur 2 égale à 0. C'est seulement si. Je vais نطبق la propriété. غادي نطبق la propriété 6. La propriété 6. عندي la valeur absolue تاع شي حاجة égale à 0. سي سولمون سي ولا تيكيفو ا ان داكشي اللي درت ليه لا فالور ابسولو اللي هي بسي في هذه الحاله ايكالا زيرو. دونك شنو هي بسي عندي في هذه الحاله؟ هي العجب اللي وصل لا فالور ابسولو. دونك هنا ملي كتكون ايكالا زيرو كتحيد بحال كتحيد لا فالور ابسولو. هاد موان 3 ملي غتمشي لهاد الجهه غتولي 3 سور 2. دونك اش غندير؟ هاد الدو غتمشي لهنايا غتولي اكس او كاري ايكالا 3 sur 2
كلشي سير 2. دونك اكس او كاري هادي غتعطينا، غادي نطبق هادي ا على بي كلشي على سي، هادي كتساوي هي ا على بي سي. من اخر عطاتنا هي 3، جوج في جوج عطاتنا هي 4. نتمنى تكونوا متبعين معايا. دوكا شنو خصني باش حيت ملي كيقول لك ريزودغ ليكواسيون خصك تلقى اكس. دابا عندي هنا اكس او كاري، شنو غادي ندير؟ غندخل الراسين كاري. شحال كتساوي هادي؟ عافاكم هادي ملي يكون او كاري لداخل، ملي يكون او كاري لداخل هادي ديما كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس، وإلا كاينه او كاري على برا هادي ديما كتساوي اكس. كل وحده بوحدها عافاكم، او كاري لداخل وبرا راه ماشي بحال. دونك هادي غتعطيني لا فالور ابسولو تاع اكس ايكالا الراسين تاع 3 سور 4. دوك اش غندير هنايا؟ لا فالور ابسولو تاع اكس ايكالا ا، غادي نطبق لا بروبريتي 7. غادي نطبق لا بروبريتي 7. هادي اللي قلت لكم هنايا، هادي تاع هادي راه هي لا بروبريتي 2. لا بروبريتي 2 مزيان. دوك هنايا اش غنطبق؟ غادي نطبق لا بروبريتي 7. دونك اكس ايكالا الراسين تاع 3 سور 4 و اكس ايكالا موا الراسين تاع 3 sur 4. Donc, l'ensemble de solutions de l'équation B dans R, شحال كتساوي؟ عندنا جوج تاع لي سوليسيون، كاينه الراسين تاع 3 sur 4 وكاين الراسين الاخر هي موا الراسين تاع 3 sur 4 الراسين كاري تاع 3 سور 4. هادو هما لي سوليسيون دون ار. هنا اش كتعني هاد ار هادي؟ عوض ما نكتب دونك لونسومبل سوليسيون دون ار كنكتبها بحال هكا، زعما لونسومبل اشنو هي اس؟ هي لونسومبل سوليسيون تاع ليكواسيون بي في لونسومبل ار. هما هادو عندي جوج تاع لي سوليسيون. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ندوزو دابا ليكواسيون سي. Résolvons dans R l'équation. شنو هي l'équation؟ La valeur absolue تاع 3x moins 1 égale à moins 2. égale à moins 2. تبعوا معايا في ديك moins 2. واش يقدر هذا؟ واش نقدر نلقاو شي غياب؟ نقدر نلقاو شي انكونو، شي مجهول اللي نضربو في 3 ونديرو ليه moins 1 وملي نديرو ليه لا فالور ابسولو نلقاو شي حاجه نيجاتيف؟ لا ما كاينش. دونك كوما شنو؟ لا فالور ابسولو تاع اكس تاع 3x موان ديما لا فالور ابسولو ديما كتكون بوزيتيف. هادشي كيلكو سوا اكس ابارتين ا ار. اي كي دايره موان 2؟ موان 2 راه ستريكتومون نيجاتيف. ستريكتومون نيجاتيف. دونك هادشي هادي بوزيتيف وهذا ستريكتومون نيجاتيف. واش عمرنا غنلقاو شي هذه في الرياضيات شي حاجه نيجاتيف، شي حاجه بوزيتيف تكون كتساوي شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف؟ لا. غنقولوا هنا دونك ما كاينش حل. علاش؟ لان ما عمرنا ما نلقاو شي حاجه بوزيتيف كتساوي شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف. غنقول لنا دونك لونسومبل دو سوليسيون تاع ليكواسيون سي دون ار اشنو كتساوي؟ ما كاين حتى شي حل. هذيك ما كاينش في الرياضيات كنرمزوا ليها بحال هكا، هذه كتسمى لونسومبل فيد. هذه كنقراوها لونسومبل فيد، مجموعه فارغه ما كاينينش حلول. هي غنقولوا بان ليكواسيون نادمي با سوليسيون دون ار، ولا بغينا نعبروا عليها بالرياضيات غنقولوا بان لونسومبل سوليسيون دون ار ايكال لونسومبل فيد. مزيان. نمشيو دابا لبتيت دي ليكواسيون دي. نبدا نيشان في الحل. نورمالمون خصني نكتب باش داك اللي كيقرا الجواب تاعي يعرفنا شنو باغي ندير. نورمالمون خصني نكتب ريزولفون دون ار ديك ليكواسيون صافي. دونك غندير هنا اون لا فالور ابسولو تاع 2x موان 4 ايكال لا فالور ابسولو
تاع 3x بلس 1. نورمالمون خصني ندير سي سور مون سي ولا ايتيكيفو ا ونكمل هنا. انا ما غيبقاش ليا ليسباس، غادي ندير سي سور مون سي هنا للسطر ونكمل. دابا غنمشي نشوف اش من بروبريتي غادي نطبق. الا رديتي البال غنطبقوا لا بروبريتي 8، اخر بروبريتي. خذ هادشي اللي داخل هو بسي، وهادشي اللي داخل هنا تاع لا فالور ابسولو هي في. دونك عندي لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ لا فالور ابسولو تاع بسي ايكال لا فالور ابسولو تاع في. عافاكم باش ما نتلفكمش. شوف في لونسومبل فيد، لونسومبل فيد كنديرو بحال الدوره وكندير لها جي. بالنسبه لهادي كنقراوها في، وبالنسبه لهادي كنقراوها بسي. باش ما تخلطش لكم هادي مع هادي، هادي في وهادي لونسومبل فيد. ردوا البال راه عوجه شويه ديك وما درتش ليها اللعيبات من الفوق مزيان. دونك لا فالور ابسولو تاع بسي تاع شي حاجه ايكال لا فالور ابسولو تاع شي حاجه اخرى. اش كيعني هادشي؟ يا الحاجه الاولانيه كتساوي الحاجه الثانيه، او لا الحاجه الاولانيه كتساوي ناقص الحاجه الثانيه باش نطبق. دونك سي سولمون سي 2x موان 4 هذه هي بسي ايكال في اللي هي 3x بلس 1، او لا كاينه واحد الكا اخرى هي بسي اللي هي 2x موان 4 ايكال موان في. شنو هي في هذه الحاله؟ هي عافاك ديك في خصك ديرها اونتر بارونتيز سي سولمون سي ونكملوا الحساب تاعنا. دوكا تعطينا هنايا صافي ولات سهله. نجمعوا لي زانكوني في جهه، لي زيكس في جهه والعدد الاخرين في جهه. دوكا تعطينا 2x موان 3x ايكال 1 بلس 4. و هنايا غندير 2x موان 4 ايكال موان 3x. الموان مع البلوس غتعطيني موان 1 سي سولمون سي. دونك هنا غتعطينا 2x موان 3x اللي هي موان x ايكال 5. و هنا اش غندير؟ غنجمع عاوتاني لي زيكس في جهه وحده. دونك غتعطينا 2x ملي غنرجع على الجهه تولي 3x ايكال موان 1. هادي ملي غتمشي للجهه تولي بلس 4. دونك هنا غتعطيني اكس، غنضرب هنا في موان 1 وهنا في موان 1. ملي غتلقى ليا الموان مع الموان غتعطينا بلس، وهنا غتبقى ليا موان 5. و هنا غتعطينا 5x ايكال 4 موان 1 هي 3. دونك اكس هذه لقيت صافي لقيت الحل. وهنا اكس غتعطينا 3 سور 5. وغنقول الور l'ensemble solution تاع l'équation D dans R dans l'ensemble R شحال فيها من حل؟ لقينا جوج، كاينه موان 5 وكاينه 3 سور 5. وبلا بلي ندير هاد اللمات هادو ملي ندير اونسومبل راه ما كيهمنيش الترتيب، ما كيهمنيش فينا هو الصغير وفينا هو الكبير، كاين غير اونسومبل ما كيهمنيش الترتيب. ولكن ملي ندير لانترفال خصني ندير الصغير هو الاول وهنا الكبير. ولكن هنا ملي ندير اونسومبل ما كيهمنيش هنا، غير بعدا خصكم تفرقوا بين هذه. هذا اش كنقصد؟ هذه شحال فيها من اليمون؟ فيها غير جوج، كاينه موان 5 و 3 سور 5. وهذه شحال فيها من اليمون؟ فيها اون انفينيتي من موان 5 تالي حتى 3 سور 5. راه كاين ما لا نهايه من الاعداد الحقيقيه هنايا، كاينين اون انفينيتي ما يقدرش نحسبهم. وكاينه موان 5 وكاينه 3 5 على انهم الانترفال فيرمي. هذه فيها غير جوج، غير باش تفرقوا بين هذه الكتابه وهذه. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نرجعوا ليكزيرسيس تاعنا نشوفوا شنو معطي فيه. مزيان ندوز دابا لا دوزيام كيسيون اللي هي دو فيها لي زينيكواسيون ماشي لي زيكواسيون. اودي الله يهديك كتب الله حرام. دونك نبداو بتيت ا. دونك ريزولفون dans R المتراجحة لينيكواسيون هاد x la valeur absolue تاع x sur 3 moins 1 demi supérieur strictement 1. هلا حاولوا تتبعوا معايا فيكم. دونك on a la valeur absolue تاع x sur 3 moins 1 demi supérieur strictement 1. هذا شنو كتعني؟ هادي غادي نمشي نطبق هاد لا بروبريتي هادي.
غادي نطبق لا بروبريتي هذه، غادي نطبق الثانيه. علاش؟ لان الاولى فيها لا فالور ابسولي صغر والثانيه فيها لا فالور ابسولي كبر. مزيان، شنو هي معناتها؟ غادي نطبقها. كيعني دابا داكشي اللي وصل لا فالور ابسولي سميناه بسي. بسي عندي في هذه الحاله هي اكس سور 3 موان ان دومي. وشنو هي اغ؟ اغ هي ديك 1. ها هي اغ وها هي بسي. دوك غادي نمشي نطبقها حرفيا. دونك سي سيلمون سي وليتي كيفوا بسي. شنو هي بسي؟ هي اكس سور 3 موان ان دومي. هذه كامله هي بسي انفيريور ستريكتومون. الا كانت هنا او ايكال كنخلي هنا او ايكال، كانت ستريكت كنخلي ستريكت. من موان اغ شنو هي موان اغ؟ هي موان زان. كنطبق لا بروبريتي الثانيه. و بسي شنو هي؟ ولا بسي شنو هي بسي؟ بسي هي اكس سور 3 موان ان دومي. مالها؟ سوبيريور ستريكتومون. علاش درت ستريكتومون؟ لان هنا كاينه ستريكتومون مناش من اغ. شنو هي اغ؟ هي 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ما درت والو، غير مشيت عوضت بسي بداكشي اللي كتساوي. بسي هي داكشي اللي وصل لا فالور ابسولي. وشنو هي اغ؟ هي 1، هي 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم عندكم. هنايا غنحاول نقلب على اكس شنو كيحقق. دونك نمشي نقلب على اكس سور 3. دونك اكس سور 3 انفيريور ستريكتومون من موان زان. هاد موان زان دومي ملي غتمشي للجهه غتولي بلوس ان دومي. و هاد موان زان دومي غنرجع لهاد الجهه غتولي 1 بلوس ان دومي انفيريور ستريكتومون من اكس سور 3. مزيان. دونك اكس سور 3 انفيريور ستريكتومون ملي غتمشي تحسب غتوحد المقام تاع موان زان بلوس ان دومي غتعطيك موان زان دومي. ما درت والو، غير وحد المقام غتعطيك 2 على 2. موان 2 بلوس 1 هي موان زان على المقام موحد اللي هو 2. هادي كامله غتعطينا موان زان دومي. مزيان. و هاد اكس سور 3 غتعطينا ستريكتومون هنايا ملي غنحسبوها غتعطينا 3 سور 2. هاد الان رجعها هي 2 سور 2. علاش 2 سور 2 بالضبط؟ لان كاين هنا 2. دونك ملي غتعطيك 2 سور 2 غتعطيك 3 سور 2. هاد بغيت انا كنقلب على اكس. دونك اش غندير باش نحيد اكس؟ غادي نضرب هنا في 3 وهنا في 3. ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لانني ضربنا في 3. 3 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك غتعطينا موان 3 سور 2. و هاد 3 غنضرب عاوتاني هنا في 3 وهنا في 3. ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ اللي باقي ما فهمش علينا هنا غنمشي غير بشويه. غنضرب هنا في 3 وغنضرب حتى هنا في 3. علاش ما غيرتش لوردر؟ لانني ضربت في انغيه اللي هو ستريكتومون بوزيتيف. هنا غتمشي لنا 3 مع 3 غتعطينا سي سولمون سي اكس انفيريور ستريكتومون من 3 سور 2. و هنايا غتعطينا اكس. علاش؟ لان ديك 3 مشات غتعطينا 9 سور 2. اش كتعني هادي نحاولوا نرجعوها للانترفال. دونك غتعطينا اكس ابارتيال اكس انفيريور من 3 سور 2. دونك كتنتهي لانترفال موان لانفيني جوسكا موان 3 سور 2 و موان 3 سور 2 لانترفال اوفير. علاش؟ لان عندي هنا ستريكت. و هنا اش كتعني هادي؟ اكس كبر من 9 سور 2. دونك اكس كتنتمي لانترفال 9 على 2 بلوس لانفيني. علاش درت بلوس لانفيني؟ لان اكس كبر. واش اكس هنا غندير لانترفال اوفير؟ علاش؟ لان عندي هنا ستريكت. وبالنسبه لبلوس موان لانفيني وبلوس لانفيني ديما خارجين. مزيان. شنو عندي هنايا؟ عندي او، عندي اكس ابارتي لهاد لانترفال و اكس ابارتي لهاد لانترفال. غادي نمشي نستعمل واحد الروماركين هنا في لي زانترفال. فين هي؟ هي ديك الرومارك. دابا شنو عندي او ولا اي؟ الا كانت او كترجعها انيون، و الا كانت اي كترجعها انترسيكسيون. دابا عندي انا او. دونك اكس ابارتي على شنو؟ موان لانفيني موان 3 سور 2 انيون. علاش؟ لان عندي او ماشي اي. مزيان. الا لاحظتوا معايا هاد لينيون هذا ما يمكنش نبسطو. هاد لينيون ما يمكنش نبسطو. دونك غتقول هنا دونك غتحبس غتقول دونك لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون ا دون ار اشنو كتساوي؟ كتساوي هاد لانترفال هذا. كتساوي هو هاد لونسومبل هادي
اللي هي موان لانفيني موان 3 sur 2 union 9 sur 2 plus l'infini. هذه هي لونسومبل دو سوليسيون. لونسومبل دو سوليسيون ما كناش يكون مفهوم. مزيان ندوزو دابا لبتيت بي. Donc on a la valeur absolue تاع 3 moins 4x inférieur ou égal à 6. اش من بروبريتي غادي نستعمل هنا؟ غادي نستعمل لا بروبريتي الاولانيه. علاش؟ لان عندي لا فالور ابسولي انفيريور. دابا عندي ار هي 6 وعندي بسي هي 3 موان 4 اكس. دونك غنمشي نطبق هادشي. دونك هادشي سي سولمون سي كيعني بان ديك بسي اللي هي 3 موان 4 اكس كومبري او ايغال. علاش درت هنا؟ كون كانت هنا ستريكت غندير هادو بجوجهم ستريكت. عندي هنا او ايغال نخلي هنا او ايغال. دونك هي 6 ار او موان ار. دونك اشنو غندير هنايا؟ اول حاجه غنحيد ديك موان 3 ديك بلس 3. باش نحيدها غنمشي هنا ندير ناقص 3 هنا ناقص 3 هنا ناقص 3 هنا. دونك عطينا موان 6 موان 3 عطينا 3 موان 4 اكس موان 3. هنا راه درت غير نقص موان 3 ماشي درت البرودوي بحال زدت موان 3. دونك ملي كنزيدو ما كنشوفوش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. فوقاش كنرد البال نغير لوردر ملي كندير الملتيبليكاسيون ولا كنقسمو. دابا هنا هاد 3 غتمشي لنا مع موان 3 غادي تبقى لنا موان 4 اكس. هنا غتعطينا موان 9 وهنا غتعطينا 3. اشنو غندير باش نحيد ديك موان 4؟ غادي نقسم على موان 4. ولكن نردوا البال قسمت على عدد اللي هو ستريكتومون نيجاتيف. دونك خصني نقلب لوردر. دابا غتمشي لنا هاد موان 4 مع هاد موان 4 لنا اكس. سمحوا لي عافاكم نحيدو هادي ما كايناش هادي. غيبقاو غير هادو. خصني نقلب لوردر علاش؟ لان قسمت على عدد اللي هو ستريكتومون نيجاتيف. دوكا تعطيني هنا موان 3 سور 4 غير ديك الموان طلعتها الفوق وهنا غتمشي الموان مع الموان غتعطينا 9 على 4. نقدر هادي نقلبها شي شويه نحطها بحال هكا 9 على 4 و سوبيريور من 3 سور 4. اش معنات هادي؟ نرجع للانترفال. دونك اش كتعني بان اكس ابارتي للانترفال موان 3 سور 4 و 9 سور 4. ورد الانترفال عندنا هنا عندي ستريكت وهنا ستريكت. دونك هادشي خارج. دونك لقيت اكس فين ابارتيان. ديما ملي كيقول لك ريزودغ ليكواسيون كتبقى غادي تلقى اكس شنو كيفيريفي ابارتيان لين وكتحبس. الا درتي ايكواسيون كتلقى اكس ايغال و الا كانت عندك انيكواسيون كتلقى اكس ابارتيان لشي حاجه. كتبقى غادي تلقى اكس ابارتيان لشي حاجه. هذيك الحاجه هذيك هي لونسومبل سوليسيون. دونك لونسومبل سوليسيون اس هاد اس هادي كنقصد بها لونسومبل سوليسيون تاع لينيكواسيون بي دون ار. شحال كتساوي؟ كتساوي هاد الانترفال هذا موان 3 سور 4 و 9 سور 4 و الانترفال عندنا اوفير. مزيان. غير واحد الرومارك عافاكم نرجع لهنايا. نفترضوا كون لقيت الانترفال نفترضوا صافي. دابا هادشي راه صحيح صافي. غير نفترضوا كون لقيت بحال هكا كون لقيت غادي لقيت اكس ابارتيان في المثال الموان لانفيني موان ندير 5 انيون من موان 4 تاع 10. ردوا البال هاد الانترفال هذا راه يقدر يتسامبليفيا. انا تبعوا معايا باش نشوف. دونك عندي موان لانفيني باديه من هنا تال 5
خارج. هذا هو لانترفال هذا، وعندي لانترفال الاخر نديرو بالكحل من موان 4. موان 4 كاين هنا تالي نتا ل 10. في هذه الحاله هاد لينيون هاد لينيون كامل يقدر يتبسط، دونك غنقول هنا اكس ابارتين. اشنو هو التبسيط تاع هاد لينيون هذا؟ فين عندي اللوان، كون بغيت لانترسيكسيون وهو فين عندي جوج اللوان، بمعنى اخرى من موان 4 ل 5، من موان 4 ل 5 هنا كون بغيت لانترسيكسيون. ولكن هنا شنو باغي؟ انا باغي لينيون. دونك لينيون هو فين عندك اللوان، فين عندي اللوان من موان، رد البال هذا راه باقي غادي حتى لبلس انفيني. دونك هنا ما كاين حتى لون، هنا غنشوف غير داكشي اللي مخدش من الموان لانفيني حتى ل 10. دونك هذا راه غنديرو كيساوي، دونك هذاك هو شنو هو من الموان لانفيني حتى ل 10. علاش؟ لان هنا عندي لون واحد، هنا عندي جوج، وهنا عندي لون واحد. دونك خصني نشوف فين على الاقل بلايص فين عندي على الاقل واحد اللون، على الاقل يكون عندي لون راه داخل في لينيون. نتمنى هادشي يكون مفهوم. هنا علاش ما درتش هادشي؟ لان هنايا لانترسيكسيون ما كاينش. يكون درت هذا وهذا غادي نلقى لانترسيكسيون ما كاينش، دونك غنخليه بحال هكا. ولكن بحال دابا هنا كاين لانترسيكسيون، دونك غنجمع لينيون تاع لي زانترفال بجوج وهو من الموان لانفيني حتى ل 10. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي قلت لكم غادي نخدم معكم هاد ليكزرسيس 4، وفي لا فيديو اللي تابعوا غادي نخدم معكم ليكزرسيس 5. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.